الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والبخل، وأعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم والقسوة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة، وأعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والنفاق والسمعة والرياء، وأعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام. أعوذ بالله أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بالله من البخل والجبن، وأعوذ بالله من فتنة الصدر وبغي الرجال.